سلامات دك عبيتي خمي وعلكم خمي مسيخم بزلهم ساعات لما أنت زنجي إلى مساكم زلخنا على ملء زلهم هزات تجراي هزات إرترا كانت المداي سلام كتلوي مني صمدنا حزون يقصل زلاقي سلام من خهلو أفت زوانا حابرنا نكالس كورات هزات تجراين إرتران فتوت السلام بتاهم زلهم قصل اللوخ لكم يدلي كاوت أي بزلنا يعلم يا لما أنتي ناي بوم عالتي زبهال مو هابي فاذرز داي نخلهم زولدكم نولد دنان مناسي كوينكم زولدكم هابي فاذرز داي خلوكم يدلي مالتيو ناي ابو زولد اللي زخبر اللي معتي لما انت بانا سو هابي فاذرز داي كلهم وغاناتنا على ملز لهم مالتيو سو زي لي تي قالسنا بتعمي انا خاري زلو تطانافيرو جن معراب تግራይ حزون أبيد وراري زلو لما أنتي بلسكنا ناي درون دبدابة كايدلو سلسة رعته مع تزيو حيال كوينات نتخايده قنيو له بقبة كابتات أو ناي محانا مريت فانن ناي بلسكنا سراويتين فانو بتعمي متكعتات يخفت له يدفع له مالتي بلسكنا بلسكنا خان دقاقيمو اتكفاتن مناسيات ناي بهر ناقف نامساي بهزبي قصري 130 مليون زحازي صقم يولن زموت تموتس تتكاي نابل زعامن بلسكنا ني فانو خداخم ني اولا خداخم ني تناي بيشانغول عتقون خداخم حدش وفتات ينقساقسلو اب بيشانغول ياو عرسف حيزو ناب قداريف ناب ناي سودان بوتاهات كاتو خدف علمو وزنبره شرحتات جن تفشيل تراي زكونه سو تدمسيسو تدقيعو معت ناي عرسف مراحتي اب عرس بعصاتهم متخخاسن مفلاين كم زفطرون يفلطيو سو تناي عرسف علامه ببلصقنان بناي امرتن تدقيفو زواغا نبره تداخيمو خمزلو زينو علو عبي عوتي نسدان انا ون عبي تسفا يخوننا مالتي نتغارو ነገር ግን ኣብ ናይ ኣምሓራ ክልል ዝነበረ ዝቀነየ ኩናት ለምቅነ ኣብ ደቡብ ትግራይ ኣብ ራያ ኣብቲ ናይ ደቡባት ቦርደር ናይ ኣምሓራን ናይ ትግራይ መሬትን ድሮን ናይ ደብዳብ ዘካየዶ ብልጽግና እንታይ ዘርእየና ዘሎ ኢልካ ናብ ሕቶ ክመጽእ ከሎ ይፍትነና እዩ ዘሎ ኣብ ህዝቢ ትግራይ ኣብ መሪሕነት ትግራይ ደጋጊሙ ፈተናታት እዩ ዘምጽእ ዘሎ እዚ ፈተና እዚ እንታይ ማለት እዩ ኣብ ዝሓለፈ ናይ ቆላ ተንቤን ኣብ ገንደብታ ኣብ እንትጮ ደብዳብ ድሮናት ኣብ ሲቪሊየን እውን ኣካይዱ ኣብ ዝቐረባ ግዜ ኻነ ከም ዝረአይናዮ ኣብ ሸራሮውን ደብዳብ ድሮን ኣካይዱ ቅድሚኡ ግን ኣብ ናይ ወጀራት ብናይ ራያን ብናይ ዓፋርን ዝነበረ ኣብ ኣርሚ 24 ተስታውሲኹም ሽዑውን ድሮን ደብዳብ ኣካይዱ ዋጋ እናኸፈልና መፂና ኢና ብፀላእትና ፀላእትና حيزون كتفون أي تعلمه دقاقي موتنا يدرون زشند زل قنبلة تجراي علامو أنت عين تين ناقد صيو حدا أبزيو تجراي انتهت ورات حيز الله جورم مسد خنت ولا في آخرات مقالن هالوه تن بسماين هاي مقال الزراز نبرة حانت وكل تخنو دقول خم قال جيرنا مو زي حجاوس ورات حيز ميام رايهم ميلو خصنا عالم نخرب عندي تنقل شيء حز خدلو أبزي وحلل زخانة مرارحة كايدة وتقدرنا صبوا حسابات غيرهم نختنا هم عرارينا أكايدنا هم عرارين هالوي ناكم زيات نجار متاو أيد لنتباهيلو وحلل زخانة وسالتها كم توسنة فلتيو بناي شرارة زنبرة دبدا كم دينا قطعمي أخت محاورة ميدياون زي زرول ويو نار إنا نمبر أو إتن نايبل تقلنا درون شو حتى جزء مثلا دبدا زكايدة بناي جماهلو كافتات نابناي مريت إرترا تحسن كم خمز أتواون ياو حبريتها لنيو أوزيجين من قصة إرترا سراوي إرترا تنك غيرو جبر مرسل زي هذا نوعاتنا مودا زي أتوي أنت أدرون ناي زي ولو سلز خونه زي كونه ويد ما تقرأ اللواد يبلان زي كونس تي وان زي حلوي ناكم زيات جبر مرسل ناكم زيات سجوم تنتجمد كا هذا بلسقنا هذا اللي وزنه رأي أمريكا أم إثيوبيا أم تجري وش تخوينس إثيوبيا أيين إيره
ኣብ ዓደይ እናሃለኹ ስጉምቲ እናወሰድኩ እናሃለኹ ዓደይ ጎረቤት ሃገር ኤርትራ ንሳ እያ ጥሒሳ ናተይ ድሮን ኣውዲቓ ኢሉ ንዓለም ክስትን ክምችወሉ ዝገበሮ ከይድታት ከም ዝነበረ እዩ ዘሎ እቲ መረዳእታ ናይ ለማዓንቲ ብትግራይ ከዓ ነየ ትማሊ ናብ ለማዓንቲ ዘውግሕ ንበሎ ብወፃእ ዘለናዮ ኣብ ናይ ኣምሓራ ክልል ድሮናት ደብዳብ እናካየደ ናብ ናይ ትግራይ መሬት እውን ከምዚ ደብዳብ ከም ዘካየደ ያው ኣብቲ ፌስቡክ እውን ፖስት ገይረ ኣለኹ ለማዓንቲ ንግሆ በኣና ብትግራይ ተይመሰ እንዳሃለወ ዝመፀኒ ሓበሬታ ካብ ዘዋደው ኣብቲ ናይ ትግራይ መሬት ዝደብደበቶ ድሮን ግን ኣብ ዝኾነ ትካል ኣብ ሰራዊትና ይኹን ኣብ ማሕበረሰብና ይኹን እስካብ ሕዚ ጉድኣት ኣሎ እዩ ዝብል ኢንፎርሜሽን ኣይመፀንን እዚኡ ሓድሽ ኢንፎርሜሽን እንተልዩ ግን ኣብቲ ባይታ ዘለዉ ከም ሓድሽ ፅባሕ ቸክ ገይሮም ክነግሩን እዮም ኣብዴት ክወኩም እየ ፅባሕ ዝሰርሖ ቪድዮ ማለት እዩ ኣብዛ ሰዓት እዚኣ ግን እቲ ዘሎ ሓበሬታ ያው ብልፅግና ሒዙ እውን ትግራይ እንታይ ዓይነት ዕጥቂ ኣለዋ እንታይ ዓይነት መከላኸሊ ድሮናት እኒሄዋ ኢሉ ይትኽትኾና ኣሎ እዚ ከዓ ያው ተረዲዎ ስለ ዘሎ እዩ ሓደ ንትኽሲ ክምችወሉ ምክንያቱ ዘለዎ ስርዓት ሒዝዎን ስርዓት ሒዝዎን የካይዳ ወታደራዊ ዓቕሚ ፀንቂቑ ክኸድ ስለ ዘሎ 7 ዓመት ተዋግኦ ዝሓለፈ ኣብ ትግራይ ጀሚሩ ስሒዙ እውን ኣብ ኣምሓራ ክልል ዘካየደ ዘሎ 3 ዓመታት እዚ ሓፈሻዊ ክትሪኦ ተለካ ኣብ 7 ዓመት ሙሉስ ኣብ ህውከትን ኣብ ኩናትን እዩ እምበር ሰላም ገይሩ ሰላም ዘመሓዳድሮ ሃገር ኢትዮጵያ የላን ሕዚ ንሱ እታ ሜየር ናይ ኣዲስ ኣበባ ዘላ ሰበይቲ ማዕረ እዮም ስልጣኖም ኮይኖም ዘለዉ ኣብዪ ኣሕመድን ንሳን ንከተማ ኣዲስ ኣበባ እዮም ዘመሓዳድሩ ዘለዉ ንከተማ ኣዲስ ኣበባ እዮም ዘልምዑ ዘለዉ ንኣዲስ ኣበባ እዮም ብልጭልጭ ዘብልዋ ዘለዉ እምበር ካብ ኣዲስ ኣበባ ወፂኦም ክንቀሳቀሱ ይኽእሉ ብሰላማ መገዲ ከም መሓዳድሩ እውን ኣይኽእሉን ኣብዚ ደረጃ ዝበፅሐ ስርዓት ብልፅግና ምስ ዝንቅቡ ዘለዋ ዛብእ ባንዳታት ትግራይ ሒዝካ ሓዊስካ እዚኣቶም ከመይ ጌርና ሂወትና ነድሕን ከመይ ጌርና ሒዝኸ ንትግራይ ነዳኽም ዝብል ዝሓዝዎ ሽርሒ ዕላማ ንሪአን ኣለና ኣየር ናይ ብልፅግና ናብ ትግራይ እናመፃ ባዶ ካብ ትግራይ ግን 2-3 ሰሙን ወረፋ ሒዝካ መንእሰይ ትግራይ ናብ ኣዲስ ኣበባ ብኣየርን ብመኪናን ይኸይድ ኣሎ ይጓሓፍ ኣሎ ይወፅእ ኣሎ ይብተን ኣሎ ይፈርስ ኣሎ እዚዩ እናርአየ ደቂሱ ዝሓድር መራሒ ትግራይ ግን እንታይ እዩ ፀገሙ ኢለ ሕቶ ይመፀለይ ኣብዚዩ ንኩሉ ትግራዋይ ማለት እዩ ንሕና ከም ዳያስፖራ ትግራይ ኣብ ትግራይ ዝኒሄ ህዝብና ሰራዊት ትግራይ ሕወሓት ኣይተፍርስዋን ተባሂሉ ሕወሓት ስዒራ ናብ ቤተ መንግስቲ መፅያ ሕጊ እውን ይሃንፅ ኣለኹ የድቅ ኣለኹ ኢላትና እቲ ሕጊ እንታይ ድዩ ንህዝብኻ ክተድሕን ደይኮነን እዩ እቲ ሕጊ ስኢ እንታይ ኢኻ ክትገብረሉ ኣንሰላ ዲኻ ክትሰርሐሉ ክቆረካ ተሎ ክትክደነሉ ወይ ምንፃፍ ክኾነካ ኣብ ዓራት ዲኻ ክትሰርሐሉ ስለ ዝኮርኩሐካ መንደር ቤት ወይስ እቲ ሕጊ ኣርቂቕካ ንስኻ እውን ክትጥቀመሉ ኩሉ እውን ማዕረ ክረአየሉ ዲኻ ክትጥቀመሉ ትደልስ ወይ ከዓ ነይአ ኣኼባ ካየድኩ እንታይ ሰሪሕካ ሕጊ ከፅድቕ እየ ሕጊ ኣፅዲቕካ ከታይ ጌርካ ናብ ዝምልከት ኣካል ተየምፃናየ እንደገና ሓደ ባንዳ ተረኺቦ ውሽጥና ነቲ ባንዳ ንዝከለናልና ካነየ ንሱ ንባዕሉ እቲ ባንዳ ዝብል ነበረ እውን ንባዕሉ እውን ኣብ ገለ ተረኺቡ እዩ መንዳ እዩ ጥዑይ ተበልካ ሎሚ ሰረ ይገርመካ ሓቀይ ይገርመካ ብስሩ ትግራይ እንታይ እዩ ረጊሙና ንሕና ከም ተጋሩ እንታይ ኢና ኮይና እንታይ እዩ በዲሉ ህዝቢ ትግራይ ዝኩሉ ጅግና ህዝቢ ተወሊዱ ዝኩሉ ጅግና ኣብ መትከሉ እኒሄ ክንብል ከለና ሲ መሪሕነት ትግራይ ሲ እንታይ ስለ ዝኾነ እዩ ዝኩሉ ኣኼባ ካብ ኣኼባ ናብ ኣኼባ ሒዘ ኣነ እንታይ ዝርድአን ዘሎ ኣብ ትግራይ ሒዙ እውን ክልተ ዓይነት ኣካያይዳ ናይ ሕወሓት እየ ዝርኢ ዘለኹ ክልተ ዓይነት ኣብቲ ወታደራዊ እውን ባይዘወይ ከምኡ እዩ ዝኒሄ በቃ ብኢትዮጵያውነት ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ኢትዮጵያን ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይን ንነፅሎ ሓቀየ ኣንቱም ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ኢትዮጵያ ኢልኩም ኣብ ሕወሓት ኮይንኩም ትሰርሑ ዘለኹም በይዛኻትኩም ምእንተ ህዝቢ ትግራይ ምእንተ ረብሓ ትግራይ በይዛኻትኩም ነቲ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ነቲ ህዝባዊ ወያነ ህዝቢ ትግራይ ኮይኑ ሃገረ ትግራይ ዝምነ ዘሎ ትግራይ ሃገር ክገብር ዝቃለስ ዘሎ ዕድልና ይትዕፀውልና ንሕና ሃገር ኢና ንደሊ ሃገረ ትግራይ ውዳቤታት ዝመፀ ይምፃእ ሃገረ ትግራይ ዘየመዓሉ ኣብ ውድብ ሕወሓት ይሃሉ ኣብ ካልእ ይሃሉ
صلاة هز تقرأيه دحريز إحنا هذا ويانا حارنة إثيوبيا إلنا لإثيوبيا نوادقلو لإثيوبيا نخبرلو لإثيوبيا نسوقلو لإثيوبيا نقالسلو يبقى يرفوا بقى كده محيز تسوق تقرأي من أنت إثيوبيا إلو تسامعي تقرأي من أنت إثيوبيا إلو رينا ينا مجرشو صدرو تقاتيلهم نوعلو تقاتيلو دقو تدشيران أنستو تدفيران عشران حالك في الزمن تقرأي بمخانكا ناب بحر توروركا بهوتكا بدوكا نحلفا أب حوي إلك أسيرهم تطيعومها إذا رأي مرحنة تقرأي حيزوون زعما إثيوبيا حاسب كلس إيه ما يجمرتها تمسح هذا اللي يصنعها ما يجمرتها توش هذا اللي بعزين الناس إذا نبر حد عن أي إذا عملت سي ناي وتدراوي أكايدا ناي تقرأي سنترال إنتليجن ناي تقرأي سلام حور ناي تقرأي إن حر زي عريو من يحيز الساعة زيو حتى تنت من يزحتر من قص تقرأي ودحو واحد ناس تدار مجال لا نحنا نحو حتى نحن حتى الحريزي ناي إني تولد عمري بدقاقي منا تزاري منا يجينا انتاي يقول حشر حيزم مصيام انتاي مستر نسألاتنا حليفهم هيوم ما نم حد ترى وتقدر ترى سراوي تقرأي ترى تدي حزب تقرأي هذا ويانا حنا تقرأي زفنتوا نجار يزيد حدش نجار يكون زين نافرتكم جين من قصة نبوتو أمسي خان هالفا وتقدر مراحيق ميت خان هالفا انتاي سلز خونه يو بحدا وجن أي بك أديكين فما عراري يقولنا بحدا وجن كان يجي حيز جر مكمس أبغى أنت سلسة معتي السمع هو نجار كنجاركم بتعمي I am pissed off ناي تقرأي زنيخا دكا ما زخونه مرار حكايدا ويون إحنا مسوات نخفلنا زمت أنا حيزون زل ناسي تود عم بتلاعيد يو أبجدي ناولكمس سمعنا أنا يجي أختبيراتي خاطرنا تصاطوا عيلو تود عم بمالتي سلازي وش تهم زيت عايب على خمسين تاينا هنقبل جينا في سهمان جست أخذ قبل زل خاي تردنا أنا كردنا كان بايزوي حق المزرعة دكتور دورتي أنت خسر زلها هاي ناكل تهم زنيه دخمت سي واقع تدخلنا ياهم نحن هذا تقرأ حكاية زت سكان زي تمرحوا وزن لهم سي سراويت مرحن من قست خوينكا تقرأي بقول مرح يزور كدكتور دبرتيان سرعاتي كان نحنا كاش خوينكا تقرأ لنا عين دل لا قشتي نيون أيام كهانات نيون أيام بقى من قست خوينكا وين مرحنا ويك أنا بقى أسخون كل يوم خوينكا خمس خوينكا نحر خوين جن لا وقسم كيدكا تاش مقبر ما تمتم يعني كاش جيركا أو بقى هاليلويا نالكا بدي كنا بهاي ما نقد خيرنا ترى زين لكن من قست خوينكا مرحنا فسها ما ينجي زون أنا يترددن كأمريكا خيركا هو مسوات السفرية كان هذا تقرأ أنت عارف خوينكا خندزي عينة لاي سنترال إنتليجنس توالا شيء يسرى يتعرض تبعيدو دقاقي مزنقركم زلو ما راح تقرأي أنت عارفهم كوينكم نزي معراريكم ما خاتنا حيزسي حزب تقرأي حزبون يساق يموت الله ما نسي تقرأي يوصي بتن الله عدو إذا سمعكم صدقسو إذا سمعكم نيشتي عاي تحافرون ما نسي سمحنا جو تقرأي من يخ نتقرأي تنسوهم حزبكم ما عندكم سلطان سمحنا جو تعرفيهم ترى توصيهم دك أسرع دك سارة يكونكم من ندقهم دقهم نتمنى سكت تحالف من تعرفوا وتلهم سنت عينة تقرأهم تعرفوا الناس تدولي زلهم نحن سي ختمور حنا بقوا بسنة سرعة ينبر لا يوعلكم صدمات نحر عاغم زي يقولكم نحر زي تهدوا وينكم هون بسنة سرعة نتعاغم زي لو يحل أحلفكم هاو ترى هذه اللي قل ما نسيت أبغى حقيقة خاطر مسوسة ويك أنا يتسنترال إنتليجن ناي تقرأي بقدينا بناي بنسقنا أورومو ناب مقالة مطيام بعلم وي بق إن دانيال كبرت إنتي ناي أورومو مرحي أبديسا ديو قبديسا جلز بحال بق إن جيتاچو إن ساركا تمليسهم بنسقنا أورومو أم مقالة يوم بعلم يمرحنا بق أبدي جزول يخرج أوش زول تقرواي بق إيدي حب بق نحكم خوين إننا هو يكون أربعة إحنا تجارو جن حزي مرحتنا مطيام من نيونا أيام لبما مرحنا أيام من أولنا واقع تفولنا حزب تقرأي يدو خفيف كم بركة خيكم تصرح زلهم زهوناكم سرح جن عيد تصرحوا وانزلهم حيزي تايو خلت تور حمل سين تاين هي تصرحهم منتين حيزي ناكل تور ريبورت ناي 60 days 70 days حلفه تاي صرحهم تاي دران أفتح كايتو لبرسقنا تاي غيركم سراويتنا حيزي ياخذنا بقى حيزي يعني يتعدلنا أواج جورنا نمرة كينا مريتنا حرانة وصيو لكم الله انتهاكم تقول لهم بدي حريدي هم يزم سبت سكنا تدارا دور زلهم
انا حقي يخردني كان حتى حتى لهم بدحيت بوشتسي والقسمه ديهم حيزي دبرصيون كون في سامانجس ويدا ما حد بقى العالم سلطان حيزنا عيني طيقوا لكم هز تግራይ كتيقوكم እዩ መንእሰይ ትግራይ ድሕር ሒዙ ሱቅ ኢልኩም ከም ድልየትኩም በቃ ንሕናይና መርሕቲ ንሕናይና ሓደ ገበርትን ሓደግትን ንሕናይና ወነንቲ ኢልካ ዝኽየድ ትግራይ ድሕር ሒዚ የለን አይ አም ሶ ፔስድ ኦፍ ሓቀየ ዝመፀኒ ዘሎ ሓበሬታ ሰምዖ ዘለኹ ኢንፎርሜሽን ብጣዕሚ መሕዘንን መሕፈርን እዩ ተጋሩ ንተቃለስቲ ትምስኪን ተጨኒቁ ዘለማ እንታይ ዳ ክገብር ተወሳኺቱ ናብ መስጊድ ከይዱ ናብ ቤተክርስትያን ከይዱ ጸሎት ይገብር ኣሎ ግን ኩሉ ነገር ፈጣሪ እውን ጸሎት ዋላ እንተገበርና ፈጣሪ እምሮና ዝሃበና ክንሓስበሉ እዩ ዓይን ዝሃበና ክንሪኦሉ እዩ እግሪ ዝሃበና ክንቀሳቀሰሉ ይኮነን በግባቡ ተማይድካ ምሳኻ ተሰለፈ ሒስካ ምሳኻ ዘይስለፍ ተክልተ ማዕድ ክበልዕ ዝቀሳቀስ ሓይሊ እዚው وعن حدر زي ولسي سرعات يحاز فبوليس تግራይ كميشنر حيز يسرح له صبق سرح يخد له ابزي اقل استربعي كندتا كميشنر يدغو سرح زله سرحتي دكتور دبرصيون كم بريزيدنت تግራይ جنرال سامانجس كم ازا سراوي تግራይ ربعي كمتا ناي جنرال يدغو ناي بوليس كميشن تግራይ سرح زله سرح سرحو سوت كونكم سرحكم سطبلكم نحنا كهانات يكوننا ندل كهانات ما نيونا بيت كهنت زمرحو شخات نيونا مسجدات زمرحو ናይ ደብረጽዮን ናይ በሰሃማንጅስ ግን አዛ ሰራዊት ትግራይን ፕሬዝዳንት ትግራይን ኮይንኩም ከም መራሕቲ ደረጃ ምርሑና በግባቡ ወዓድ ሕደረይት ወለና ጸሚምና በቃ ደኺምና ሸልቺና ናይ ህዝብና ስቃይ መከራ ሸልቺና በቃ መንእሰይና ይሽርሸር ይወጸሎ በቃ ዓዲ ማለያ ዘይውሉ እዚው ከየላ ገርኩም ተጠውም ንባል ንህዝብና ተስፋ ምግባር ዘይትገብሩ መራሕቲ እንታይና ክንብለኩም تاينا هنقوركم كنحنقركم ليكم دليكم كنحذلكم ليكم دليكم وكل زليكم كبكا هيمناكم تمرحوا كتم حدادرو ازين حزي تقورو كن بكا صقحا محزون حدقم نغري بايزوي وا بلصقنا دغاغيمو درونات يچفچفلو تግራይ ሓደ ግዜ ብራያ ሓደ ግዜ በዓድዋ ሓደ ግዜ በሸራራ ሓደ ግዜ ተንቤን ሓደ ግዜ ብንትጮ ሓደ ግዜ ብዙና በለ እንታይ ዝገብር ዘሎ ህዝብና ሞራሉን ዓቕሙን ይዝብተን ዘሎ ስለዚህ ኣነ ኣምሪረ ዛረብ ዘለኹ ቃልሰይ በቃ ቀይረ አንጻር ሰራዊቴ አንጻር ህዝቤ አንጻር መኸቴ ዛረብ ዘለኹ ከይመስለኩም ሒዝውን ጠንኪርና መዋጽኦና ሓድነትና እዩ ሓድነትና ዝሽርሽሩ ዘለዉ ኻነይ ኣብ ውሽጥና ዘለዉ ልኡኻት ናይ ብልጽግና እዮም መንእሰይ ትግራይ እውን ሂዚ ካብ ትግራይ እዩ ዝወጽ ዘሎ ብቀትርን ብለይትን መራሕቲ ደጋጊምና ነጊርናኩም ኢና ትፈልጥዎ ኢኹም ስለዚ መሪሕነት ትግራይ ሓላፍነት ትወስዱ ዝኹሉ መንእሰይ ካብ ትግራይ ናወጽ ጽባሕንጎ ትግራይ ክትጥቃዕ ከላ ብሰንኩኹም እዩ መንእሰይ ዝሃድም ዝወጽ ዘሎ ጥንክር ዝበለ መሪሕነት ኣብ ትግራይ ናብ ላዕሊ ምስ መጻኹም ግን ኣብ ዘለኹም መሒስኩም ዝበላዕኹም በሊዕኹም ሰቲኹም ለጢልኩም ናደቀስኩም ናሓደርኩም ናባዓልኩም የምናልባት ጽባሕንጎ ድሮን መጽያ ኣብ መቐለ ተሸንዲያ ቆምብላሲ ንስኻትኩም ከይትልከሙ ወይ ድማ ጽባሕንጎ ናብ ቆላ ተንቤን ናብ በረኻ ከይትወጹ እዚ ድሕር ኮይኑ ስጋትኩም በቃ ኣብ ቂዕናይና ድሕር ሒዝ እንታይ እዩ ቅድሚ ሒዝስ ዶክተር ደብረጽዮንስ በቃ ስልጣን ያኽለኒ ኢሉ እዩ ኣማኑኤል ሰፋነኖ ቀጽለላይ ተዋሂሉ እዩ እዚ ኢልና በቃ ጫብ ኣነ ባዕለይ እውን ጫብ እዚ ኢልና ዋ ጅግና ደብረጽዮን በቃ ሒዚ ለባም እዩ ስልጣን ኮይደልን ኢሉ እዩ ኢልና ኢና ኢለ ኣነ እውን ኖ ተቐቢልካ ኢኻ ስልጣን ውፃእ እያ ዳ ሒዚ ምርሐና በግባቡ ውሽጣውሽጢ ሽርክሩክ ተልዩ ምስ ብልጽግና ኻነየ ከምዚ ስራሕ ኣይንቕበል ንሕና ድሕሪ ሒዚ ብውሽጣውሽጢ ትገብርዎ መገዲ ጽባሕንጎ ዋጋ እዩ ዘኽፍለና 2013 ርኢናየና እንታይ ዋጋ ከፊልና ኣብ መቐለ ስቴድየም ናምጻኹም ወታደር ኒሄና እናተባሃለ ዕጥቂ ኒሄና እናተባሃለ መጨረሽኡ ዋጋ ከፊልና ሒዚ ግን 2013 ኣይኮነን 2018 ብቑዕ ዝኾነ ሰራዊት ኣብ ትግራይ ታንክስ ቱ ዞስ ጀጋኑ ናይ ሰራዊት ኣመራርሓ ኣዘጋጅዮም ኣደራጅዮም ሰራዊትና ኮማንዶታትና ኩሉ ነገር ዕጥቅና ዘተደራጀው ሓይሊ ብውሕዳት መራሕቲ ኣብ መቐለ ዝነዩ ግን መንእሰይና ፈራሕ ኮይኑ ንክወፅእ ካብ ዓዲ ይግበረሎ ኣብ ደጀን ዘለው ሰራዊትና ዝኩሉ ሞራል ሒዞም ሒዚ ተዘጋጅዮም እንዳሃለው ሰንኪ ወሰንቲ መራሕትና ተስፋ ይቆርጽ ኣሎ ዝቃለስ ዘሎ ዳያስፖራ ትግራይ እውን ብጣዕሚ ኮንፊውዥን ይኣተሎ ይዳናገረሎ
مغنياتو قطعين أي مريحنة سي أنفت شتو خوقع كالن شتو خوقع خوين جن مرحي أنكر خوينو أكيد خوينو خمرح كتحدادر كوافر يساتريو نحيزني هكايدا جن وشتوش تمس بتزغنا تقوروان سرحوان ينفلت أقول لهم حارمي دازل زي فلت مالته يكونن جن بتزغنا زي خطفوكم ييل أوجو أمريكا حيز حد يخم مرحتي فيزا قدوكم ييلكم الله نسو خي مسلكم تياتر ناي بتزغنا سرح زلو ناي امباسادر مسينغا سرح جنسو يو جزي خم قال غيركم نفنا واحد بورو وتباهيلو سرح زلو شاطر ناي بتزغنا ناخاتكم حيزو ناي مرحت حوحات بليسكم ولا خاواكم بولي حلو تمال نسهم دحيتو كما يصرق زمهاركمو ناخم حيزي يبصكم الله بتعم زغر محفري بايزوي محفريو بكتابه تاريخ هاز تግራይ صباح نغو سراوي تግራይ هاز تግራይ لب ግበር حد مرحت يبلع على خفيلهم حيزي واغا خيخولنا لب غيرنا نقالس انصار سراويت نقالس انصار حوحات دخيل غلغل يكون اب حرام مريت زلو رخكب زلو ما تግራይ ነው يفنغركم اب ما رحن ነው يتግራይ سلا خومي زكايد وتادراوي يغلغل يم ነው بقى تولد عند تاغيركم يو تولد عند جغناي تولد عند مسترنا ايثيوبيا نا ايرتران زحازه يو تولد عند ايثيوبيا تግራዋይ امبر ايثيوبيا كن ነው تولد عند حزب ويانا حارነት ايثيوبيا يو أناقولكم قلت سيد حق لنا نقوله واي انتي مالت يو دكتور دبرتين معلكو خندي لان حدا ساعات مس عالم قوره هاي ركبو غير كون سلطان كو يغلص يلو اليوم كن مسني سايس تادسكو حبيرم سرح مسني قبل حبيرم سرحو حوحات فريسكا تግራይ بلصقنا خمرحكو يمسرح نيرم حيز كم زيادة مريحنة ناي العلاوة مرحت ناي سراويت يكون ناي حوحات منقص ولا مليس كحوحاتي حيز يقول زيادة من الدارات رجعوا مس يوم ما خرجوا عندنا انتي مالتي زيو سنفات زخون كا زي خمسة عين السنة زخون كايدا كن بتعمل يواسنا حقيقي حد سباتكو قديمهم دكتور دبرتين عاقم يقول لنا خمرحنا والزارو نور بحد حدا وقال حقنا مزرابسي ايتقاقين ايتقاقين سنف بقى مالت يوهين سنفر كنصرح نقللنا دكتور دبرتين يوهيو يوهنا ግን يكون نفس ساعه لومي تبعت كون لك ጨካን تكون لك ጠንካራ መራሕት كون لك ተናደለ ግን ናብ ገዳም ከኸይድካ ኺድ ጸሎት ግበር ምስለም ካህናት نحن حيزي ኣብ ቤተ መንግስቲ ካህን يكون ዘለና ሶሪ ናይ ሃይማኖት ነገር ዝሓውስ ከይመስለኩም ጠንካራ ዝኾነ ትግራዋይ ግን የድልየካ ኣብ ሰዓት ዝሪኦ ዘለና ኣመራርሓ ናይ ኣዛዝ ሰራዊትን ናይ ኣዛዝ ዘይኮነስ ኣዛዚ ካብ ሳማንጅስ ጀሚርካ ናብ ዶክተር ደብረጽዮን ትርተለኻ ክልቲኦም ዝኸድዎ ዘሎ መገዲ ናይ ጓድ መገዲ ንዓና ንዓና ዋጋ ዘኽፍለና እዩ እዚ ጠንካራ ኣካይድ ኣይኮነን ንሕና ካዚ ንነቅፍ ንወቅስ ኣግባብ ኣይኮነን ዋጋ ከፊልናሉ ኢና ዝቃልስ እዩ ዓቕሚ ፈጢርናሉ ኢና ዝቃልስ እዩ ኤርትራ መሳና ክስለፍ ተገበረሉ ሰራዊት ትግራይ ህዝቢ ትግራይ كلنا حبيرنا سلي هويلنا سلي واقع سلي زخافنا لينا بكا دحر حيزي مس قرابتنا مس إرتراويان بخوينات زي كوني بسلي زي كوني بسلامة ومجدي خين فتحوا لنا شجرنا لنا سلي تقبلنا إيه أبناء تقرأي كوينات إرترا تساتفت له أنت عينت واقع خفيل تقرأي أنت عينت شفت كان نيرو كله كان إحنا تجارو فيكتيم زخنا إرتراويان ون أوزيو مسانا تسلف مسانا زحازنو كم مجمع تجميرهم سكاحيز النويم أوزي إرترا جيجا يسرحتن أتقرأي متى أمس بتسقنا تسلفة أتقرأي شفتها في كائنات يلوز عم تقرأي يلا إرتراوان ويفوتوا أمزي جن إذا نجوزين إحنا تملسنا مسيرترا تبعيسنا شفتها في كائن إحنا نبدأ يلو استسلف حيل بتسقنا زخونة تقرأي مس بتسقنا تسلفة وين جلنا أنصار مختنا أنصار تقرأي ني إرترا سلي زحدري مسو عين سلفة هني نايلنا استبدلنا يتبدلنا أتقرأي بإرترا نحن زلينا مس إرتراويان تقرينا يزارو تقرينا نزارب خالي وانكو هاتون يزارو خالي وانكو نزارب جن حانت ترخبنا تقانكو أنا على سي بمحرنيا كونت برومنيا كونت بقولي كونت بتقرينا نراد مس إرتراويان أتقرأي نورس أجم أتقرأي نور جنسايد أتقرأي استفسر مجبن بمردا بسرون خوينات وديخا أبطر بيزا مس خاص لازم فتح مس إرترا دكا تقبلوا ما تقبلنا يا زيا تفتح الله عبيت سرحتون تسرحيو عبيت حاجات كاب إرتراويان ور كاب إرتراون رخيم نعينا جزء سلزي كونه خنزارو سلزي ندلي ينبر
هو تمال ولا تبديلنا نابلنا إرتراجين 100 عصفي كافت تشكن حرادا قتال زخونه ناي بلصقنا اورومو ناي اورومو ما زبلصي ابز حصير غزي إرترا بزح ነገር ربحات تግራይ حاليا حاجزات غيرا حيزون ابوت الله اب دوات بوردرات ناي تግራይን ኤርትራን ትግራዋይን ኤርትራዋን ፍቃተን ሰራዊት ኤርትራ ክጭፍጭፍ አይንር ዘለና ንሪዮ ዘለና ምዕራብ ትግራይ ናይ ብልጽግና ኦሮሞ ናይ ተከዘዘቢል በዓል ዘዕጥቆም በዓፋር ውጽኡ ዘዕጥቆም እዚ ንባዕሉ ኤርትራ ሒዚ ምሳና ተሰሊፋ እንዳሃለወት ሱዳን ምሳና ተሰሊፋ እንዳሃለወት ግብጽ ምሳና ተሰሊፋ እንዳሃለወት ናይቶም ውሽጢ ዝነው ከምንፋሎ ዝመሰሉ ካልኦት ሓይልታት ኣሳላልፋ ሒዚ ምቹው እንዳሃለወ ግን ኣብ ውሽጥና ዝነኻ ዕንክልል ናይ ትግራይ ስንፍና ናይ ተጋሩ ኣካይዳ ክመዓራረኽ ክእል ኣለዎ ንሕና ኣካይዳና እንድሕር ዘይመዓሪና ብልጽግና ሒዚ ጨኒቑ ወይኒ ሓቂ ንዝራ ጨኒቑ ወይኒ ስለዚ ጨነቐዩ እውን ናይ ትግራይ መሓወር ናይ ትግራይ ሓይሊ ተዳኽመሉ መንእሰይ እናዘቐብካ ውፅእ እዩ ተጀንዱ በቃ ንፅምትያ እዚኣ ዘይትርድኦ ፍስሓ ማንጀስ እዚኣ ዘይትርድኦ ደብረፅዮን ከመይ ጌርኩም ኢኹም ወታደርን መንግስትን ኮይንኩም ትመርሑ እዚኣ ዘይትርድኦኩም መራሕቲ ነዚኣ ጠጠው ክተብር ዘይትኽእል መራሕቲ እንታይ ዓይነት ኣመራርሓ እዩ ናይ ዲሞክራሲ ናይ ሕገ ደንቢ ግዜ እኮ ኣይኮንናን ዘለና ናይ ሰብ ሂወትን ናይ ሞትን ናይ ሃገር ምቕፃልን ምጥፋእን ኣብዚኣ ደረጃ ኢና ዘለና ነዚኣ ሲኢ ብኤመርጀንሲ በሸኳይ ኣብ 24 ሰዓት ጠጠው ክተብልዋ ትብል ኣለኩም ነዚኣ ጠጠው ከብል ዘይኽእል ኣመራርሓ ትግራይ ግን እቲ ደካማ ጎኒ ብጣዕሚ ዋጋ ዘኽፈለና 2013 2014 ሒዙ እውን ንኸይትድገም ስጋእ ስለ ዘለኒ ዛር ኣምሪረ ዛረብ ዘለኹ ኣነ ፅልኢት ኣይኮነን እዚዩ ስምዒት ኣይኮነን እዚዩ ሕማም እዩ ስለዚ ሕመኒ ኢኹም ክንደይኒ ኢኹም ብውሽጢ ተውጉዕኒ ትፅሕፉለይ ትናሃትኩም ሕማም የዛረብ ዘለኹ ትናተይ ናይ በይነይ ከይመስለኩም መዓት እኒው ጀጋኑ ሰራዊት ማሕበረሰብ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ደገ ኣብ ውሽጢ ኮይኑ ትግራይ ስዒራ ክትወፅእ መራሕትና ክነኽብር ስርዓትና ክኽበር ዋጋ ክንከፍል ተዘጋጀወ ሓይሊ ብሰንኪ ውሑዳት ሰነፋት መራሕቲ ደጋጊምና ዋጋ ንኸፍለልና ሒዙ እውን ብሰንኪ ውሑዳት ሰነፋት ደካማታት መራሕቲ ኣብ ውሽጢኻ ተሰግሲጎም ለያቡ ናይ ብልጽግና ልኡኻት ኮይኖም ንዚኦም ክተቀዋጠሩ ትውዕሉ ትሓድሩ ሓድነትና ከይሽርሸር እከለ እንተኸይድናማ በቃ ትግራይስ መኻን ጌርኩማ ትግራይስ በቃ ካሊእ መራሒ ከም ዘይብላ ጌርኩማ ዋ ሲኒየር ኮ እዩ እቲ ዋይ እቲ የዋህ ኮ እዩ ኣይሰርቕን ኣይሕስን so what I don't care እንታይ ማለት እዩ ዋላ ሓደ ትግራዋይ ኣብ ዓዱ ኮይኑ ሌባ ኮይኑ ዝሰረቆ ናይ ዋቴቨር ኣፍቲ ኮይናት ሒዚ ግን ምስ ተሰሊፉ ንትግራይ ክስዋዕ እየ ንዓደይስ በቃ ጌጋ ሰሪሐ እየ ትማሊ ሒዚ ግን ኣብ ህዝበይ ኣብ ጎኒ ህዝበይ ነው ሃገረ ትግራይ እየ ዝመርጥ ምስ ውድበይ ምስ ሰራዊተይ ምስ ህዝበይ ኮይነ በቃ ሒዚ እያ ታ ግዜ ንሰለፍ ኢሉ ዝመፅእ መራሒ እያ ኣነ ዝድግፍ ነግረኩም ስርቂ ድግፍ እየ ኮነ ዘለኹ ግን ሓደ በቃ ጨዋ እናተፃወተ መጨረሹ ግን ጉሓፍ ወዲ ጉሓፍ ሌባ ወዲ ሌባ ኣብ ሕቁዩ ኣብ ሕፉዩ ሒዙ ዝንቀሳቐስ ዘሎስ ካብቲ ሌባ እንታይ እዩ ዝፈልዮ ዋጋ ተኽፍሉን ኣለኹም ንብለኩም ኣለና ድሮን ጨፍጫፍሲ ሒዚ ከም ብሓድሽ ወርሕተ መሬት ናይ ሸራሮስ እንደገና ሒዚ ድሮን ደብዳቤ የካይደሎ ብልጽግና ይፍትነና ኣሎ ብልጽግና እንታይ እዩ ሒዙኩም ዝኒሄ ሒዚ ኣትር ሰባት ብልጽግና ሒዚ መሲንጋን ኣባሳንጆን ሒዙ እታ ናይ ቪዛ እገዳ ናብ ምንታይ ክትቅየር ክነግረኩም ካብኡ ሚኪ ኣሜሪካ ለማዓንቲ ከይትውኒ ክኣጥወልኩም ኣብ ዝመፅእ ዘለው ኣዋርሕ ብልጽግና ጎስጓስ ብኣምባሳደር መሲንጋ ናይ ብልጽግና ሓሽከር ሓደ መጭበርበሪ ልኡኽ ናይ ኣሜሪካ ኮይኑ ኣምባሳደር ኮይኑ ክሰርሕ ዝግብኦ ሒዚ ግን ናይ ብልጽግና ኮይኑ ኤጀንት ኮይኑ ዝሰርሕ ዘሎ ብሽም ኢትዮጵያ ሽቀጥ ዘሎ ውዒል ሓዲራ ሕወሓት ከም ድርጅት መሪሕነት ትግራይ ተቆፃፂራ ዘላ ውድብና ሕወሓት ከም ድርጅት ናብ ቴሮሪዝም ንኽእቱ ካብ ብኤርትራ ኣፅዋራት ተወተላ ብኤርትራ ነዳጅ ተወተላ ኢሉ ክሲ ከቕርብ ንኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ እዚኣ ተቐቢሉ ንሕወሓት ኣብ ቴሮሪስት ሊስት ክእቱ ካብ ዝኾነ ፅባሕ ንጎ ምንቅስቃሳት ናብ ትግራይ ምስ ካልኦት ሃገራት ርክክብ ከይንገብር ምስ ኤርትራ ይኹን ምስ ሱዳን ይኹን ምስ ግብፂ ይኹን ምስ ሩዋንዳ ይኹን ምስ ዩጋንዳ ይኹን ምስ ካልኦት ናይ ኤውሮጳ ሃገራት
حيز ركب زلنا أمريكان وعلى يكون كانت هاجرات كل في الفكتور تقرأي بس أنكي تدخمتنا حيزن هي بلسقنا زي أي صرح زلوا زي عند حرس عيرو خوينات يولين بلسقنا خوينات عام زي ولا حيزين نفلت لنا تواقي خسعري يخدن بلسقنا نلوكم لنا هيدي نسعرو لساعات سلازخونت أحتا مجرشة درجة بس إحنا سلازلنا بس أنكي حد دك حما زخون مرحتنا جين واقع نكفل عين دلنا عين صبان لوكم لنا سلازي اللي بجبر تقرأ يزلوا اللي بجبر سراوي تقرأي مرحنتنا نخبر of course مرحنتنا بقاو زي ما رحنا تخوينا ممكن نحنا عاوزي كندفينا عاوزي خنق على سكمينا عاوزي لك خن نقرأكمينا لك حادي يقورو جيزينا أي تواخلنا يا أخلنا زحالفة زخفنا يواجا يا أخلنا من يوز على طفات نيرو من يوز حتى طفات نيرو بعد يفلق نسو زحالفة حالي فور ناي حيز يقورو ناي لو من أي صبح حوشنا زنيو لا يابو مسألاتنا تسلفوا أي تحقفوهم سلطان أي تهاوهم تنازل لقين نزيهم حاقفكم سو حنقول دقنا خن بحدش عاوزين نفسنا خن معراري عاوزين تقوجي لهم نخو حتى فنشي لهم نزيهم كان خن الشماغل خن دقيقة توصلوا سومر كنت سومر كان بحدش كم ناركم كه عدة تقراي نانوعت من سي تقراي كاتقراي ناتبتن الناوصي انت يا ذني حيز تاشرحي نايز حلفوا 10 عامات تبي إرترا تقوروا سرعات ناي إهادق مس إرترا أي كوينات أي سلام تواهيلو من سي إرترا سنكي معالة إيكونومي نا إرترا ناس زقوقي فقودو خالي هاجر سدات فقودو عد عرب دك أنستيو إرتراويان ناس دفرا فقودو بحر الناموتي زرعينا إيو إيكونومي نا إرترا داخمكا إرترا إذا خطبي يايلكا تسرح شرحي أتقراحي نريو لنا دكا سرعتنا إهادق أم إرترا توسنا وساني دحري وعل الجرس أب تقراي دحري وعل فيتوريا بلسقنا أبي أحمد منم أمور يولن منم علامة يولن منم عقم يولن إتانا إهادق زنبرت تونكل شرحي أفزي إرترا تفريدا زنبرت ناي إسرع عمل شو عمت أب تقراي سوري شدشت عمت تقراي قصال 14 عامت 10 عامت نتقصل سرح زلو بلصقنا مسزي تغارحي تسلفهم زخدو زلو خيدي كاوزي زي ما تقراواي كاوزي لب زي قبر تقراواي انت ايو ارتراوان كو ترديو مزي مسانا تمري سمحيزن احنا اول دحر حيزي تقراي كامس اثيوبيا خوينا تقصل هاجر ناي بعلا خوينا غوربيتنا خوينا بحاده زميدنا شقيتنا نجيدنا ايكونومينا خلتينا خنا معبل نخلينا بحرنا بحرهم يو تطقملو كام دليتكم لعلاونتنا أخبرنا كاون علقين بحرين إحنا كابهم ون نحطق قرشة الساعة زي يلن زي كويا أنا إرترا زلا سرعتي أنا إرترا سي قلت كويا تودم ناس كم ليتكم كويس تبعيلو ودمنا إرترا حسب الساعة سي صباح إرترا تأخذوا لشعون نروح حبيرنا هذا ساعة سي أجر ودم إرترا سي خمدة خاطكم مرة خفت أيو ذلك هاي حاجة استوى تقرأي ليش تقرأي إذن وعنسي open gesturi سناي سلامي إرتراويان مسانا كو بقى هيز نيو تمتمالي قتلتنا يكم نانا نصرفهم نورنا نسوون 10 عامات من إثيوبيا خوينكم بديلكم من أخو زور نور إرتراويان حيزكم سنة سلفهم نيو زين هاي لبام يبحر طبعا إرتراويان لبجيرنا لبعبينا بحالة سلفنا ناب صبو سوري سلكي أتاتني ناب صبو درجة زي بصح مريحنا تقراي جين واقع خاين خافلو له إيا أنا أزيو ناي منا أسي داسبرا ناي منا أسي تقراي ناي سراوي تقراي ناي هذا تقراي سمعوا زوجوا بوشتي زمتن صحفات بوشتي حوريتها بوشتي أزيو أتقالي لإيه ناي بوز حساب ناي بوز حساب ناي لبامات ناي مهورات ناي منا أسي ناي حبيتي ناي دك أنستيو ناي دك توعتيو ناي جبارات ناي كله حزبي تقراي كوينو قدس كوينو تقراي كابشاف نابشاف ناتي إيايلو بصف إذا حسب معاتيني ولا تم حد تناديدهم حوحتكم زي عالم تناديدهم زصارفوا زفريو نايبوشتهم تردينا يوم نامانا موصيهم حاجر تقراي ندلينا سلازيو حوحات أسلطان هالوت حاجر تقراي تقبلوا انت كاي يويز لك أم حوحات ندحر حاجر تقراي لا حاجر تقراي ندحر أمين كاسي مس حوحات كوينكا حاجر تقراي تقبلوا تكاي يويز لك تراي جين حوحات سي إثيوبياوي تيامبر تقراي العلاونة إلى تقراي حاجر نتقبر تقالي سايت فلتن
حيزون كم إذا خدك على سياينا أين أمن يجي زبزله موزحت أنا الزارو زله ختي تقام إيه نحو حد زي دق فنتي حوات تطفى له وايلو مسبل سجنا تسلفه خالي بداي جن مسبل سجنا زي تسلفه بلسجنا على أي يو جن حوات بقى وعيد حدينا سلطان حيزا مس إثيوبيا غيرا خت نمبر تግራይ ሃገር ጌራ ንትግራይ ክትመርሕ ተስፋ ይብላኒ ተስፋ ዝቆረጽ ትግራዋይኒ ንምንታይ ተስፋ ቆሪጹ ተካይዳና ርኤ ተስፋ ቆረጽ ለዚ ዘሎ ኻን ሒዚ ኣይኮነን ልብ ገወሩ ልብ ዕዊ እዩ ዘሎ ተለይልና ናብ መከተን ኣቲና ዓድና ንመልስ ምዕራብና ንመልስ ህዝብና ልዕሊ 1 ሚልዮን ዝሳቀ ዘሎ ኣሜሪካ ቪዛን ውልቀ ሰባት ናይ ሕወሓት መራሕቲ ስለ ዝኣገደት ምንም ኣይኮነን ኣና نحنا عدنا هنا فيزا لكم هي بقى دليتها تقول فيزا اي قد سنه نحنا تقرتنا حزبنا خلينا نحن لنا بلصقنا اي حزول مدحانيت كياتنا تግራይ ነዳጅ كياتنا تግራይ حزب تايبرت لكم صنحيلهم صبو مخكر تخايدو بحد حدا مراحتي تግራይ مس بلصقنا بدبق زغورو ريخم نዳጅ تخافيتي اتلنا تግራይ سرنا ياتلنا تግራይ مدحانيت اتلنا تግራይ كلنا يوم دحري توسنه غزي حديث تزيغنا مالتيو نمعراب تزيكنا حزب معراب كملسركم مسير ترى ركبت أو بالوي يعني هنا بلسقنا قلت يا بس أجي مصين سايلو بريحنا بقى حوحات من قصة قراي بقى عين الدهر هذا كم زي 50 يوم خفتوا يجينا بكالي حجر 50 يوم لا زي يسرحنا أنا رحيزي ما خاتنا نقبل لازمنا نملس عادنا نخيب معراب تقراي مخاد ماله سراوي تقراي ناو عادي إمبرنا عاد ما تكرز قصقص أم معراب زلة تكذب زبيل زعتقة بلسقنا حجاوي كنا نزين وعلو تسرعاتنا إثيوبيا نحن نفولت أمريكان لعلي خاكالي لعلي أو إثيوبيا خلات اللوا خلات منقست اللون منقستنا كل يجوزوننا ندخلوا نحزب يكون كل نجا على ونته منقستي تفدرال برايم مينستريو مينستر تاعك مرح نتحاجر خالي نجار يشرحوا سلازي على ونته تقرأ زي خبر فدرال أتقرأ يتمرسى أبو زحمة هذا يتمرسى منقستي لقصر كان أي فكر أي سرح كازيو سلازي حارينكم تقالسوا تولينا حيزي مختنا نتو معرات تقراي تولينا نملس حيزي شارشاي كرمتي بصلاتي معرات تقراي تتحارسا تطيقنت منقس تقرايها تطيقنت لعلوة مرارحة ناي سراوي تقرايهم لك ازي كان اي اسكا حيز زغلغلكم يغنينا كافي زند حرقن وي بقطع مرحنا وي كات منسي او وتادر دلو او بوليتيكا دلو يمسا مساهم او غونكم كوينو تزحشي حابريتا تزحشي سرحين كمصلكم تلو حابريتا رايزي كونسي عامت مص تلو نزعق مزيو ايت ما خانه تغورو تግራይ مخانه يكونتم تግራይ معات جوز زخونه ጠንካራ زخونه نسرح نيوا بوتا تنالكا ግን مس ودكا زحنكولك حدا غزي لكاي خافت غرخا خالاي غزي لحنكيلكو ان حتسيركا وتصقمنا تاي مالتي ስለዚህ حدا غزي تشوينا ببلصقنا خالاي غزي تشوينا تصقم ناي بلصقنا زيكونس ناي مرح تግራይ ስለዚህ انا مرح تግራይ تقطيع زارو دلو لمعتي بزح نجار خزارة وزيدن بدقة أوش تسمع زر لخو نجارات بتعمي فبدخل زبالة أرسخها تصفى زقورس أكايرها زغير زر لو حد والكسبات جن فكر نزع زخون مرحتي بزي عين الدكة ما كايدها خانية واقع عين الخفلة لزلنا تطوي بلزيو ناي بوليس كميشن تقراي جنرال يحدقوز صرح زر صراحة جن بتعمل خبرة لني أنا عيفولتون بأكاد سلازيو مسو قررية ولا فلوتيه ولا جن بتصرح زرية زر لخو جن Thumbs up, my brother. Keep it up. Good work. تقبل هذا لها كما ينادلي. أختار بيت المنجس زلوا أختارنا العلو سراوي تمرر هذا لو زي أنا خجورنا خلا وكميد له كلهم في تقراي سراوي تقراي أبدأ أدفع لها قلت له أو كروا جزء حمار إحنا أعطينا حبيبنا نأخذ عايزنا يا تصفى لنا زي أنا تقبرجن مرحتي العلو مرحتي تم عراري أما عراري تسقمكم أوشتهم زلوا سقمات خرفوهم نعسى شو عطامت كالسي خلتوا حساب سوح أخيبات تجوروا منوركم نايحز رأينا يو يبقى بقى معتاوي أخيبا يكون نصفط حلا سجمنا معتاوي والسانتاتن ناب علامة ناصر رحمة تاونيو بقى ميت أب حاطر غيرك وديها ناب عيو ناصر رحمته سقيل كابك ما عليه يازي ولا أخيبا ما عليه يازي ولا مفتح زي ولا أخيبا قل يبقى عنا يا أخي الناس مسوات صمي من أبصروا تأخيبا زبار زوي من بقى بدل سوية مسوات نيستاي يتحفرنيهم نيستاي يسلشوكم اللي يخبصروا هاي ما تيجي فإذا هاتكم منه من أنت هز تقرأي كل منكم من أنت تقرأي كل منكم من أنت من سي تقرأي كيف توها عدد حدم زلوا تقرأي الحيسي كم تناك تشرح على سلسلة الكوينات يلن كوينات وحنقول تلعال معنا تقرأي وصومن أسئلة وحارات كريا كابد ساعة ولا تحول توصل قم بالله من تقرأي كشندي خليو زي أجر من ما يكون نعم قدفوا نايتك كذا قدفوا سي
እቲ ናይ ኢትዮጵያ ዝበሃል ዕጡቕ ሰራዊት ኣብ ትግራይ መፅኡ ድሕሪ ሒዙ ዘባሳውሳ ትግራዋይ የለን ኣይረግፃን ትብለኩም መላእክት ሰባት የለን ከምኡ ኣይኮነን እዚ ግን እቲ ናይ 2012 ዝነበረ ጨፍጫፍ ጨካን ኣካይዳ ናይ ብልፅግና እዚው ናይ ኤርትራ ሰራዊት ሓዊስዎ ፀገማት ዝነበረና ከምኡ ዝበሃል ነገር ኣብ ሰዓት የለን ትፈልጥዎ ዘለኩም ሰራዊት ኤርትራ ምሳና ተሰሊፉ ኣሎ ሰራዊት ኤርትራ ምሳና እዩ ተዳልዩ ዘሎ እዚ በቃ ኣቶም ሰባት እዚ ኩሉ መሓውር ሒዝካ ሃገራት ምሳኻ ተሰሊፈን ከመይ ዓይነት ሰነፍ ዝኾነ ኣካይዳ ኢና ንኸዶ ዘለና ኣቶም ሰባት ሓቂ ንዛረብ በይዛኻትኩም يغني عينهم حدهم كحريكم يو سنفات ما راح تلزوركو يردان يو تقطعهم على ما راح تصومون حدهم تري وذيو رقصني اي حد سلك ولا ني صحفني ግን بتعمي زهوركم فوتوكم نعدي زقالس ما نم يكون والقصات يكون زنقس هزو خمزو تكال كم تكال ግን تقرلو سراويتنا جغنا يو ببزلهم سلام كل لا تغارو ኤርትራውያን بتعمي زهوركم بتعمي زفوتوكم حد ነገራት ዝጥቀመሎም ካነየ ከባእሰና ከረሓቀና ዘይኮነ ፍቅሪ ሰላም ሰናይ ክህልወና ህዝታት ትግራይን ኤርትራን እዩ ናተይ ትምኒተይ ኩሉ ግዜ ዝነበረ ዝሓለፈ ፀገማት ካነየ ተማይጥና ህዚ ህዝቢ ትግራይ ህዝቢ ኤርትራ ለባም እዩ ሰላም እዩ ደላይ እዩ እዚ ህዝቢ እዚ ካነየ ዕረፍቲ ረኺበሎ እዚ ዕረፍቲ እዚኣ ግን ዘላቒ ክትኮነሉ ድሕሪ ሕዚ ትግራዋይን ኤርትራን ዘይስደድ ንዓዱ እምበር እንዳማቱ ስደድ ትግራዋይ ኤርትራ ከይውለድ ኢና ንቃለስ ዘለና ይኣኽለና መንእሰይ ትግራይ መንእሰይ ኤርትራ ኣብ ዓዱ ዓብዩ ከቢዱ ተማሂሩ ነቂሑ ለሚዑ ክነብር በቃ ኣብ ዓዱ ተዝፈትዋ ኣዲኡ እናርኤ ተዝፈትዎ ኣቦኡ እናርኤ ኣብ ዓዱ እንታይ ኮይኑ ኣነሲ ጎረቤተይ ኤርትራ እንተማዕቢላስ ንኣያ ንኣይ ንኡ ጠቒማስ ንኣይ እውን ጠቕመን ከም ጎረቤት ከይደኡ ይሽቅል ከይደኡ ይነግድ ኤርትራዊ ትግራይ ክትዓቢ ክትምዕብል ተላ እውን ከምኡ ሓደ ኤርትራዊ ወገነይ መፅዮ ዓደይ ይነግድ ይነብር እንታይ ፀገም ኣለዎ ይመሃር ينقح زي أصحى سجى ملتا عاد ما تناسوا ده بطريقة لهم كم اللي تنا نكاسفة سبب جوزنا حاول يزاروا ولا خريهم ما بأمريكا نجارو بايزوا يقروا زي هم ندا قطامي نابر بعض اسمه راح ترى زيانة 5 دول وقت محور ميديا هو أنا حيو حتى توكلتي مكت جراي بس هذا برهان جاو خصوص قاعدين ستالن جورس لاسي توصينه تراجعت إلى مخملو تراجعت وساني زرخونا حبريتا أمريكا وسينا الله خطرزو متواهد له سلازيو دحان تقاقي مقعنا نا إثيوبيا خطرزهم كعولنا مقعنا بإرترا ورو تي وساني تودي له حزاز قروا جزي دبخ خلنا وسمرا تريناهم تطرزنا 4 سمرا عدنا مخانو زي لكم له استقرا حزب إرتراسي كتنص لونا يتخليها نناو على عد له نناو على عود له جن احنا أسمرا خينا إرتراوين مقنا مسيمسي بسناي سلام يقبل حزبي يوه زخون حزب ولا إرترا خم معري أتقرأ يقول يوه زخون حزب نيه إرترا ومسيوه يقبل نحنا خالو متقارو أبي أتخينا بسلام يقبل نمبر تقاريهم صاف ما ينفتقوا ميورنا نيزي أزس إيه باندا ود باندا تقرأ إرترا وجن ليلا نقول ليلا نوصو كم زخماي زي كان أمريكاس نمسينجا هذا وعق بخاريا ليبا متفرورين لوح نايبل سجن نايب مالي كم زينا بتزاري وميلوكا بمحارين حدا حتى فلك أو زيناي كيتشن نايتم مكسيكويان ستالن كم زوار سمح هو مالتيو تيامتش زغلو قرشي سريقوس زي حفر حيث خانا يي نايبو ناي غوندر ودلت لواش نديو حيث بقى عن نميك تقرأي سنة الرزومينا embassy ينقركم ده لهون I swear to God Masinga is not representing the United States of America Masinga is representing Ethiopia he's representing Biltzigna Oromo he doesn't care about the people of Tigray look here you don't have to translate it I'm translating for you Masinga is Abiy Ahmed's agent he's against the will of the people of Tigray he's against the unity of the people of Eritrea and the people of Tigray تقارن إرتراويانن سناي سلام فتيرون بحادة بسلام كينورو تسليه السرح ذلو لأخيو مسينغا ناي أمريكا أمباسادر عبدي سابا زنيه آلولا سولومن تبحر قولع سولومن كبدي ودي غوندري عديخا تقرويتي أبخا غوندري عديخا مغالا خرطة تنزلا $150 سددلا نديخا أنت حساب ليوا أبو حيلا أنت أجأكان عديخا خرطة تنزلا مغالب لك الله سأل ناي جزا خراي نديها نحن تقول تعال غري نحن تقول تعال $50 سديدك نديها زي تخون بس عايز نبتسجلنا دقيف كاس إرترا تقرأي نالك هتفكر
እስኻትኩም ግን ባይ ዘ ወይ ሓንፈፃት ዝኾንኩም ከማኻትኩም መሰለን ድዩ ቃልስና ከዳኸም ዝሰርሕ ዘሎ ንሕና ግን ድሓን ዝርዝር ሒዝና ኸ ኢልኩም ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ ወዲ ነጥለባሽን ኣብ ዋሽንግተን ዘሎ